سلام. عاوتاني تعطلت، عارف عاوتاني تعطلت، سمحوا لي، عارفكم سمحوا لي. المهم كنبغي نشكركم بزاف على التفاعل اللي درتو معايا في الفيديو اللي فات، صراحة فرحت بزاف، وان شاء الله بطبيعة الحال بما التفاعل اللي تفاعلتوا معايا في الحلقة اللي فاتت، عرفت بان الشيء راه عزيز عليكم بزاف، وغنكملوا فيه ان شاء الله until I die. المهم القصة اليوم كتبدا مع واحد السيدة اللي سميتها سلمى. By the way، سلمى اولا الاسماء اللي كنقول لها ونقول في هاد القصص ماشي اسماءهم الحقيقيين، باش تعرفوا هاد القضية هادي. اولا حتى الاسماء، نقدر نقول لكم مثلا اسماء ديال البلايص الا تاحت لي فرصة انني نعرفهم، ما تاحش ليا غنقول قصة شي بلايص حدين اخرين ولا شي حاجة بحال هكا. ونقدر ما نقول اسماء ديال الامكنة والاسماء ديال الشخصيات في اللي كنقول في كل قصة ماشي حقيقيين، باش تعرفوا هاد القضية هادي. يعني نقدر نختار سميه مثلا احمد، سلمى، شي حاجة اسمها هكا، باش تعرفوا هاد القضية هادي، باش مول القصة ما يتقلقش وما يديكلاريش بينا بشي حاجة في الشكل. المهم هذا تحذير في الاول، صافي نبداو. سلمى هي ام عازبه عندها بنت صغيرة عمرها 4 سنين. كل صباح كتجلس بنتها تشوف التلفازه قبل ما تمشي للخدمة، ويجي عندها المربيه باش تجلس توكلها وترد لها البال. راكم عارفين المربيين ديال الاطفال، كتجبد لها cornflakes وكتوكلها على خاطرها، المهم الى اخره. فيه الشرح بزاف، داكشي بزاف. الوضع ديال المالي ديال سلمى كان صعيب بزاف، والفواتير كتزيد الضغط على سلمى، ولكن كل مرة كتجي بنتها تبتسم وكتضحك عليها كتنسى هاد الهم كامل اللي دايز عليها. حكت هي ديك البنية الصغيرة، حكت هي الشميشة ديالها. صراحة واو، يا سلام على هاد الأمومة، هادي الأمومة ديال بصح، ماشي نجي عندك تسرخيني وترديني في حالاتي. يخ يا ربي ما تسمعش هاد البلان هذا يا ربي. المهم سمحوا لي نرجع للقصة ديالنا. بنتها غنسموها أمينة. أمينة ما عندهاش بزاف ديال الألعاب، وكتجيب لها الألعاب القدام بحجة أنه ما عندهمش فلوس مساكن. الله يقوي الصبر. غالبا سلمى كتجيب ليها ألعاب مستعملة، ولكن وديما هذاك ولكن زعما قبل بأيام كانت خرج واحد الإشهار في التلفازة ديال واحد الدمية متطورة بزاف سميتها Feed Me Faby. سلمى كانت كتصاوب في الفطور ديالو، وسمعت بنتها كتعيط ليها ماما اجي تشوفي، عافاك عافاك اجي تشوفي. بنتها أمينة كانت كتشير التلفازة بحماس كبير ومعلقة نيسها على الأرض والروينة. إشهار كان كيبين أطفال كيهضروا مع واحد الدمية، كيوكلوها أكل بلاستيكي وكيبدلوا ليها اللباس ديالها، والأطفال كانوا كيغنوا love Feed Me Faby I love Feed Me Faby. وهاديك الساعة بنتها قالت لها واحد الصوت اللي هو خايف وحشمان، ماما واش هاد اللعبة عافاك؟ سمعوا لي عافاكم ما كاينش داك تفا. المهم سمحوا لي الضحك هذا. ديك الساعة سلمى شافت عينيها الواسعين ملوءة هذيك الشوفة ديال الدراري الصغار اللي عامر بالبراءة وكيقع. يا سلام. دابا كنتخيل هاد المنظر كي نشري عليه واخا تكون عندي درهم في جيبي. المهم كانت ديك الساعة سلمى شافت عينيها الواسعين ملوءة بالأمل والفرحة وقلبها كيتحرك، وديك الساعة حطت يديها في جيبها لقات عندها $25. $25 هي الهدف جيبها مسكينة. يا ربي ما تضحكوش الدراري، تقدروا اللي ضحك يتبلى، اللي تشفى يتبلى، سامحوا لي. المهم نرجع للقصة. مبلغ كان كبير بالنسبة للوضع ديالها، ولكن اليوم كان اليوم الخلاص ديالها، اليوم راه كيفاش تخلص من الخدمة. سلمى جلست قدام بنتها باستها، المهم قالت لها OK صافي يلاه نشرو. عيني امينه مسكينه كتغطر من الفرح، وكانت باينة لعبها فرحانة. بنت امينه فرحت بزاف، عنقتها في واحد الحضن اللي هو كبير. سما مشات الخدمة، ولكن الصورة اللي بقات ليه في بالها على بنتها وهذاك الشوفه اللي كانت كتشوف فيها مزيان بديك الطريقة خلاتها مشكلة في الخدمة ديالها. المهم نهار الخدمة داز ثقيل بزاف، وسما كانت غير كتحلم باللحظة اللي غادي تشري فيها اللعبة. بعد الخدمة سما مشات لاقرب سوبر ماركت. المهم ما عرفتش سمي ديال محل ديال الالعاب، ما عرفتش نقول، المهم سموه سوبر ماركت، سمحوا لي هذا الغلط هذا. بقات كتقلب كتقلب كتقلب، وهم vraiment شافت هذاك الملصق ديال العرض ديال هذيك اللعبة، مشات قلبت في واحد الرف ولقاتها. ديك الساعة قلبها كان كيضرب بالزربه، وكان السعر 25 دولار، ولكن تخيلت فرحه بنتها وقررت انها تشريها. غير واحد الخطا بسيط قبيلة، ماشي ضربتها في يدي جيبها لقيت 25 دولار، لا، 25 دولار كان الثمن ديال اللعبه. هذا باش تكون في راسكم. سمحوا لي حيت غلط، سمحوا لي حيت ما فياش اللي يعاود مونتاج داكشي علاش قلتها لكم هنايا. المهم دايزه هضره، كان السعر ديال 25 دولار وفاهم شرات هذيك الساعة وفرحات، الحمد لله شكر لله. وصلت للدار، بنتها كتفرج من الشرجم كتسنى فيها، وجاها مضوي بالفرحة، يا سلام. سلمى جات نص الطريق، خرجت اللعبة من ورا ظهرها، ديك عرفت ديك اللعبة ديال هايا هاني جبت لك فيبي. المهم قضاو ساعة على الأرضية، كنت كتفتح الكرتون ديال الكرتونة ديال اللعبة، كتخرج الدمية، كتعطيها الأكل وكتلبسها. عند كانوا ديك الساعة عندها عينين زرقين كبار وابتسامة دائمة، كتهضر بصوت آلي. Hello, I'm Phoebe. What's your name? بنت ضحكات وقالت لها سميتي انا امينه. بقات كتلعب مع الدمية ديالها الجديده. مشى داز الليل، وبنت من قوة الفرحة وعيات بزاف صراحة، مشات تنعس ونعسات حداها فيبي، وبغات اصلا تنعس حداها فيبي. غطاتها، باستها، يعرف الدراري الصغار كيفاش كيديروا المونيكات. في نص الليل سلمى سمعت واحد الصوت خافت من الغرفة ديال بنتها، وكان الصوت ديال فيبي، كان صوت ثقيل وغريب. قالت لها واش كتخافي مني مامي كتخرج من الدار؟ بمعنى واش كتخافي مني امك كتخرج من الدار زعما. بس امينه كانت ديك الساعة نص مقلوبه، باقا في هذيك الدوخه ديال الناس. قالت لها بعض المرات. فيبي استمرت في الاسئلة وقالت لها شنو كدير من بعد؟ سمعتهم سلمى دخلت للغرفة ديال بنتها، قررت تطفي اللعبه. قالت لها ما غنطفي اللعبة حتى الصباح ولعبي بها. الصباح جات لبنتها المطبخ وقالت لها بغيت نلعب مع فيبي، ولكن الصبع تقطع بين الباب والباب. ديك الساعة سلمى مقوة الخلعة غوتت عليها ومشات عطات الثلج باش تبرد بها على الصباع حيت كان مجروح، وحاولت تطفي فيبي، ولكن فيبي فجأة عضاتها، وكانت مجرد عضة صغيرة، لا، الدم نيا vraiment خرج من صباعها وكدا. ساعة ما غوتات وفاتها، ولكن صباعها بقى حارقة بزاف. مشات للسبيطار هي وبنتها، حاولوا يداووا ليها صباعها حيت كان vraiment كان مدمر، ولكن ما نجحوش. قطعوا الصباع ديال بنتها حيت كان vraiment راه باقي واحد شوية ويطيح، فهمتيني؟ بحال كتبقى يعني كون ما حيدوش داك الصباع كون راه vraiment كانت تكون مشكلة كبيرة. داكشي علاش مشاو حيدوا لها الصباع، والبنت عندها 4 سنين. دابا باش تعرفوا هادي بنت عندها 4 سنين. دابا سلمى بقات ايام كلها مع بنتها، كتحاول تعتني بها وتخفف عليها. اتصلت بشركة مصنعة وما جاوبوهاش. سلمى لازالت مصدومة لحد الآن ومفزوعة من اللي وقع ليها. كل مرة كتفكر في الصورة ديال إصبع بنتها وهو مقطوع وكتزيد الألم النفسي ديالها. بغيت نسولكم. واش شي حد منكم سبق لي سمع هاد الدمية هادي او شي حاجة غريبة بحال هادي؟ Et voilà، وصلنا للنهاية ديال القصة ديالنا. كنتمنى انها تكون عجبتكم الصراحة بزاف. سمحوا لي حيت تعطلت عليكم عاوتاني. بلاتي، درتي like ولا باقي؟ ودير like و subscribe وفعل الجرس الا كنتي باقي ما مشتركش في هاد القناة ديالنا. بغيت نحاول نطلعوا هاد القناة هادي حيت شي مرحبا هادي هنايا. وسمحوا لي عاوتاني على الجودة ديال الفيديو اللي كانت ما عجباتكمش. وبسلامة.